يعزز الكتاب فكرة أن الطالب المتوسط الذي لم يواصل تعليمه المدرسي يرى في الحياة فرصا كثيرة للحصول على المال من دون الحاجة إلى الالتحاق بوظيفة مدى الحياة، وذلك من خلال الانخراط في مشاريع خاصة أو الاستثمار الذكي. في المقابل، تغرس المدرسة في الطالب الممتاز والجيد فكرة النظرة الأحادية في الحصول على المال من خلال الوظيفة فحسب، حيث يكرر المعلم على مسامع الطلبة قوله: ادرس بجد واحصل على درجات عالية لتلتحق بوظيفة عالية الراتب. وفي هذا الزمان الذي يعج بالمشكلات الاقتصادية والمالية العالمية، يرى الكاتب أن النصيحة ينبغي أن تكون: ادرس بجد وأسس مشروعك الخاص لتوفر وظائف عالية الراتب لعدد كبير من الناس. يشجع الكاتب الآباء على إكساب الأطفال المهارات المالية الصحيحة منذ سن مبكرة، وتشجيعهم على إنشاء مشاريعهم الخاصة، وعدم الخوف من ارتكاب الأخطاء في سبيل التعلم من التجربة والخطأ. يشرح الكاتب فكرة الاستثمار الذكي في قصة الأوزة الذهبية، حيث إن المستثمر الذكي لم يبع الأوزة مقابل مبلغ كبير جدا من المال، بل اهتم بالأوزة واعتنى بها، فأغدقت عليه بيضا ذهبيا لمدة طويلة من الزمن. يعقب الكاتب على السمعة السيئة التي تحوم حول الأغنياء، وأنهم جشعون، وأن المال أصل كل الشرور، بقوله: إن الأغنياء كرماء، لأنهم أصحاب مشاريع ضخمة توفر وظائف لآلاف من الناس وتنعش الاقتصاد. هل تعلم أن ستيف جوبز كان يتقاضى راتبا قدره $1 في السنة لأنه كان صاحب مشروع ولم يكن بحاجة إلى وظيفة؟ كما يشرح الكاتب بإسهاب عن العلاقة بين الحظ والمال، والفرق بين الدين الجيد والدين السيء، ولماذا يفلس بعض الأغنياء، وأنواع الدخول وتاريخ النقود. السؤال المهم الذي طرحه الكتاب هو: لماذا لا يتم تدريس المال في المدرسة كموضوع دراسي؟ الجواب: لأن القائمين على العملية التعليمية هم أنفسهم لم يتلقوا تعليما ماليا، أو لم يعرفوا شيئا عن إدارة المال أو الذكاء المالي، ولأن التعليم المالي ليس من الأشياء المهمة لديهم، وظنهم أن الحكومة توفر ذلك. تصنيف المؤلف للطلاب: الطلاب الممتازون الأكاديميون وهم أصحاب الشهادات العليا، الطلاب الجيدون البيروقراطيون وهم الأشخاص الذين يكونون في موضع السلطة ولا يؤثر عملهم أو عدمه على راتبه، الطلاب المتوسطون وهم الرأسماليون ورواد الأعمال. إليك بعض الأفكار المتفرقة من الكتاب. يجب أن تتعلم التعليم المالي من ذوي الاختصاص والناجحين في مجال الأعمال، حتى إذا لم يدفعوا لك شيئا، ويوضح ذلك بأنك يجب أن تتعلم من أجل أن تكون متدربا على إدارة الأعمال، وتستطيع أن توظف وتملك مواهب الآخرين من خلال ريادة الأعمال. العمل التجاري كالفريق الرياضي، يفوز فيه الشخص الذي يمتلك فريقا أفضل، لذلك يجب أن تحيط نفسك بأشخاص ممتازين. يجب على الإنسان ألا يعمل في الثقافة الأحادية المهيمنة، طبيب مع طبيب، بل يجب أن تقوم ببناء علاقات خارج مجال تخصصك. يريد الجميع أن يعيشوا على حساب الدولة، وينسوا أن الدولة تعيش على حساب الجميع. مقولة لفريدريك باستيا. يقول الكاتب: الذي أخشاه هو انتشار عقلية الاستحقاق بين الناس، والتي تعني اعتقادهم بأن الحكومة يجب أن تعتني بهم، والذي أدى بأن الضمان الاجتماعي أحد أكبر البرامج الحكومية في التاريخ الأمريكي. يقول الكاتب: في العام 2012 أفلست دولة اليونان، وبدأ المتقاعدون عن العمل بالانتحار لأنهم لم يكونوا مستعدين لكبر سنهم وهم في حالة فقر. أكد الكاتب على أهمية وضرورة أن يتعلم الإنسان أهمية البيان المالي، ويذكر هنا أيضا تعريف الأصل والخصم التي ذكرها في كتابه الأب الغني والأب الفقير، والذي يمكنك الاستماع لملخصه.
رابطه بالأعلى، حيث يعرف الأصل بأنه أي شيء يضع المال في جيبك، والخصم أي شيء يخرج المال من جيبك. وذكر أن هنالك 3 أنواع للدخل، وهي: أولا، الدخل العادي مثل الراتب أو العمل الذي تتقاضى أجرا من خلاله. ثانيا، دخل الاستثمار، وهو الدخل الذي يأتيك من استثمار أموالك. ثالثا، الدخل السلبي، وهو الذي لا يتطلب عملك، مثل براءات الاختراع وحقوق الطبع والنشر والإيجارات من عقارات تملكها وأرباح المساهمين لأسهم تملكها وغيرها. شرح الكاتب أنواع الذكاء ال7 وأكد على الذكاء الانفعالي، حيث اعتبره أهم أنواع الذكاء للنجاح، لأن الإنسان بإمكانه التحكم بانفعالاته والسيطرة على المشاكل. ذكر الكاتب 50 شخصية لم يكملوا دراستهم، لكنهم تميزوا وأصبحوا من الأشخاص الأكثر شهرة وغنى في العالم.